السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Alors dans la vidéo d'aujourd'hui, on va voir l'addition et la soustraction en binaire. Donc on va commencer par l'addition. Les règles pour l'addition, donc كاينة 0 plus 0 est égal à 0 et le retenu 0. 0 plus 1 c'est 1 et le retenu 0. 1 plus 0 c'est 1 et le retenu 0. 1 plus 1 c'est 0 et le retenu 1. Normalement هادشي كامل حتى لحد هنا c'est logique, c'est très logique. Par contre فاش كتجي لهادي كتلقى واحد زائد واحد est égal à zéro et le retenu واحد. Donc هادي نحاولو اني نشوفو هادشي هذا منين جا. Donc هادشي هذا في ال binaire. Donc شنو عندي في ال binaire؟ عندي واحد زائد واحد، بغيت نشوف شحال كتساوي، donc نرجع لل décimal. Alors 1 en binaire est égal à 1 en décimal. هاد الواحد هي نفس الحاجة. Donc واحد زائد واحد شحال كتساوي؟ كتساوي جوج. هذه الا رجعناها لل binaire شحال تعطينا؟ تعطينا واحد zéro. Normalement هنايا on écrit le LSB, le bit اللي عنده le poids le plus faible، وكنحتفظوا بال MSB هو هذا اللي هو le retenu. Alors بقات لنا هادي اللي هي واحد زائد واحد زائد واحد، فتا هي نفس الحاجة. Donc نديرو واحد في ال binaire زائد واحد زائد واحد، نشوفو شحال غتساوي. Donc هادي الا رجعنا لل décimal شنو تعطينا؟ واحد في ال binaire هي واحد في ال décimal. Donc واحد زائد واحد زائد واحد اللي هي شحال؟ اللي هي ثلاثة. هادي تا هي الا رجعناها لل binaire شنو تعطينا؟ تعطينا واحد واحد. نفس الحاجة، غنكتبو LSB هو ال résultat، LMSB، هذا c'est MSB وهذا c'est LSB. هذا the most significant bit اللي هو le bit اللي عنده le poids le plus fort، وهذا اللي عنده le poids le plus faible. Donc voilà, LSB هو ال MSB هو هذا وال LSB هو هذا. C'est bon. Donc نحاولوا نطبقوا هاد القواعد هادو في هاد les exemples هادو. Donc اول حاجه عندي واحد زائد صفر، فين هي واحد زائد صفر؟ واحد زائد صفر هي واحد et le retenu zéro. Donc نكتبو واحد et le retenu zéro, voilà. واحد زائد واحد هي صفر et le retenu واحد. Donc كنكتب صفر و le retenu نكتبو هنايا. واحد زائد صفر زائد واحد، واحد زائد صفر شحال هي؟ واحد زائد واحد، يعني بحال قلتي عندي واحد زائد واحد اللي هي صفر، le retenu واحد. Donc نكتب صفر et le retenu واحد. هنا عندي واحد زائد صفر زائد صفر، واحد زائد صفر هي واحد، زائد صفر آخر هي واحد، voilà. وهنايا عندي واحد زائد واحد هي شحال؟ هي صفر et le retenu واحد. Donc فاش كنوصل اخر bit اللي هو ال MSB، donc نقدر نكتب هاد الوحده ديال نيشان هنايا. Donc واحد زائد واحد هي 10 اولا هي واحد صفر، donc نقدر نكتبها نيشان، اولا نقدر نكتب صفر ونحتفظ بواحد وندير عاوتاني واحد زائد صفر هي واحد. C'est bon. Alors نشوفو l'exemple الاخر. Donc واحد زائد واحد هي صفر et le retenu واحد. واحد زائد صفر هي واحد، زائد واحد، يعني بحال عندي واحد زائد واحد هي صفر عاوتاني، le retenu واحد. واحد زائد واحد هي صفر bien sûr، le retenu واحد، زائد صفر اخر، donc صفر le retenu غيبقى واحد. واحد زائد صفر هي واحد، زائد واحد هي صفر et le retenu واحد. واحد زائد واحد هي صفر. نقدر كما قلت لكم نقدر نحتفظ بواحد هنايا وندير واحد زائد صفر، sinon نقدر نكتبها نيشان بحال هكا. نشوفو هاد l'exemple هذا. Donc واحد زائد صفر هي واحد، le retenu zéro. واحد زائد واحد هي zéro، le retenu واحد. واحد زائد صفر هي واحد، زائد واحد هي صفر، et le retenu واحد. واحد زائد واحد زائد واحد شحال قلنا؟ هي واحد، et le retenu واحد، voilà. Donc نكتب واحد ونحتفظ بواحد هنا، sinon كما قلت لكم الا وصلت للاخر نقدر نكتب direct 11 بحال هكا، اولا ندير واحد زائد صفر هي واحد. نشوف هاد l'exemple هذا. Donc صفر زائد واحد هي واحد، صفر زائد صفر هي صفر، واحد زائد صفر هي واحد، واحد زائد واحد هي صفر، et le retenu واحد. واحد زائد واحد هي صفر، et le retenu واحد، ولكن وصلنا للاخر donc نكتبو نيشان. C'est bon, c'est très simple l'addition. Alors on va passer à la soustraction maintenant. Donc بالنسبة la soustraction, avant de commencer هادشي هذا، je rappelle اشنو كنا كنديرو في la soustraction العادية. مثلا نحط واحد l'exemple اللي هو مثلا 154 ناقص 16. Voilà, donc هاد l'exemple هذا شنو كندير؟ كندير 4 ناقص 6 ما يمكنش، donc كنزيد واحد الواحد هنايا، واحد هنايا. هاد الواحد هذا شنو ولات عندي دابا؟ ولات عندي 14 ناقص 6. شنو كانت عندي في الاول؟ كانت عندي 4، ولات 14. شحال زدت؟ زدت 10 اللي هي normalement la base، c'est bon، اللي هي ال décimal، حيت هادشي هذا في ال décimal، donc زدت 10. في ال binaire حتى هو نفس الحاجة. Donc مثلا اللي عندي 1 0 1 وبغيت نقص، مثلا غنزيد واحد صفر هنا، donc بغيت ندير 1 1 بحال هكا، donc غندير هاد صفر ناقص واحد ما يمكنش. شنو غنزيد؟ غندير واحد هنا، ولكن هاد الواحد هذا شنو كيعني؟ كيعني la base اللي هي جوج. جوج في ال binaire، normalement هادي في ال décimal، donc في ال binaire اللي هي 1 0، donc بحال ولات عندي 1 0 ناقص واحد، c'est bon. Donc كنرجع l'exemple ديالي، donc ولات عندي 14 ناقص 6، ياك؟ 14 ناقص 6 هي 8، وغندير عاوتاني 5 ناقص شحال هنايا؟ واحد زائد واحد، يعني هاد الواحد هذا est égal à 1 وهاد الواحد هذا est égal à 10. Voilà، نفس الحاجه هنايا. Donc هنايا زدت واحد هنايا، normalement خاصني نزيدو حتى هنايا. Alors هاد الواحد هذا est égal à واحد، par contre هذا est égal à جوج، هي هذا c'est la base وهذا c'est الواحد العادي. Voilà, donc on continue la soustraction اللي عندنا. Donc كنديرو 5 ناقص جوج اللي هي 3، واحد ناقص صفر اللي هي واحد. Voilà, donc هنا نرجعو نشوفو les règles. فأول règle اللي هي zéro ناقص zéro, c'est zéro et le retenu zéro، هادي c'est très logique. Par contre هادي نخليها من بعد. Donc واحد ناقص صفر, c'est un et le retenu, c'est zéro. Un moins un, c'est zéro et le retenu, zéro. هادو c'est très logique. Par contre هادي، نرجعو لهادي، donc اللي عندي zéro moins un، شنو كندير؟ اللي هو هاد l'exemple هذا. Donc zéro moins un، شنو درت؟ زدت واحد اللي هو جوج، اللي هو la base. Donc شنو ولا عندي؟ ولا عندي zéro او لا un zéro moins un. Donc هذا في ال binaire، بغيت نشوف شحال كيساوي voilà، في ال décimal. Donc هادي c'est deux وهذا c'est un، donc deux moins un, c'est un. الا رجعتو لل binaire شنو يعطيني؟ يعطيني un. Voilà, mais par contre راه déjà عطيتو واحد اللي هو ال retenu، donc déjà عندي واحد في ال retenu. وشحال ال résultat؟ واحد، ها هو. Voilà, donc بالنسبه لهاد l'exemple هذا راه هو هذا اللي درنا. Donc 10 ناقص واحد c'est واحد. هادو راه غير زدتهم حيت غنحتاجهم في les calculs ديالي بحال هاد الشكل هذا. Donc 10 moins 1, c'est 1 et le retenu, 0. 11، 11 شحال؟ 11 en binaire. Alors 11 en binaire moins 1. Alors 11 إلا رجعتها لل décimal شحال؟ C'est 3 moins 1 اللي هي 2. هاد 2 هذا شحال تعطيني؟ Donc تعطيني 1 0 اللي هو غنكتب normalement 0. Voilà, normalement c'est 0 et le retenu, c'est 1. Donc هنا c'est 0, pardon. Et la dernière, c'est 11 moins 10, اللي هي 3 moins 2 est égal à 1 et le retenu, c'est 0. Normalement, هنا c'est 0. Donc, on va essayer d'appliquer ces règles-là dans ces exemples. Voilà, donc, on va commencer par la première opération, اللي هي 1 moins 1, c'est 0, et le retenu, c'est 0. 0 moins 1. Alors, هنايا محتاجين واحد لواحد، donc غندير واحد هنايا وواحد هنايا. Donc ولات عندي 10 moins 1. 10 moins 1 شحال قلنا؟ C'est 1 et le retenu, 0. Voilà, c'est 1 et le retenu, 0. Voilà, 0 moins هاد la somme هادي واحد زائد صفر اللي هي واحد. Donc ولات عندي 0 moins 1، عاوتاني محتاج un retenu. Voilà, donc ولات عندي 10 moins 1, c'est 1. هنا عاوتاني 0 moins 1 شحال؟ Donc ما يمكنش، donc غندير واحد هنايا. Voilà, donc ولات عندي 10 moins 1 شحال؟ C'est 1. 1 moins واحد زائد واحد اللي هي هادي ما درتهاش. Donc 1 plus 1 قلنا c'est 10، donc ولات عندي 1 moins 10 ما يمكنش، donc غندير واحد هنايا. شنو تولي عندي؟ تولي عندي 11 moins 10 اللي هي واحد. 1 moins, pardon، هنا زدت واحد، donc هنا خصني نزيد واحد. Donc 1 moins 1, c'est 0 et voilà le résultat. Alors on va voir هاد l'exemple هذا عاوتاني. Donc 0 moins 1 ما يمكنش، donc غندير 1 هنايا et 1 هنايا. Donc ولات عندي 10 moins 1, donc c'est 1. 1 moins la somme اللي هي واحد زائد صفر اللي هي واحد، يعني واحد ناقص واحد, donc c'est 0. 1 moins 1, c'est 0. 1 moins 0, c'est 1. Voilà. Bien sûr, تقدروا تشوفوا، تقدروا تفيريفيو هاد les règles هادو، يعني هذا ترجعوا لل décimal وهذا ترجعوا لل décimal، دير هذا ناقص هذا وغتشوف واش le résultat هو هذا النيت. C'est bon. دابا نشوفوا هاد l'exemple هذا اللي بان ليا ساهل. Donc نكملو. Donc 0 moins 1 ما يمكنش، donc غندير واحد هنايا واحد هنايا، donc ولات عندي 10 moins 1, donc c'est 1. هنا 0 moins moins 10, donc ما يمكنش، donc غندير واحد هنايا، donc ولات عندي 10 moins 1، 10 moins 10, c'est 0. هنايا 1 moins 10 ما يمكنش، donc غندير واحد هنايا، donc 11 moins 10 اللي هي شحال؟ اللي هي 1. 0 moins 0، 1 moins 0, c'est 1. Et voilà, donc بقى لنا اخر résultat او اخر opération. Donc 1 moins 0, c'est 1. 0 moins 0, c'est 0. 1 moins 0, c'est 1. 1 moins 1, c'est 0. 1 moins 0, c'est 1. Voilà. Donc نحاولو نفيريفيو هادي حيت هادي c'est très simple بانت ليا. Donc الا حولنا هاد le terme هذا شحال يعطينا؟ Donc عندي 1 2 4 8، donc عندي 2 plus 4 plus 8، 2 plus 4 plus 8 اللي هي 14، moins هذا c'est 1 2 4, donc 1, donc 4 plus 1, c'est 5. Donc 14 moins 5, c'est 9. فين هو ال résultat؟ Voilà, donc هذا c'est 1، هذا c'est 2، هذا c'est 4، هذا c'est 8، donc عندي 8 plus 1 اللي هي 9. Voilà, donc c'est le même résultat. Donc j'espère هادشي هذا يكون clair. Et si vous avez des questions, bien sûr, vous pouvez les poser en commentaire. Et à la prochaine vidéo, إن شاء الله.